مرحبا بك في حومتنا السي، اش كيقول؟ الفتواك يا سي المكي. السي المكي، كتعرف سميتي؟ ايوا جوج ديال الناس اللي معروفين في هذه الحومه، السي المكي وسي مربوح. ياك ما قالوا لك على البيبان ديال داري والشراجم ديالها ما كيتسدوش؟ لا، قالوا لي عليك انت. إيه. الباب ديال الحانوت ديالك ديما محلول. اميمتي اميمتي اميمتي، كحلت عليا الحانوت مشات، اميمتي كحلت عليا الحانوت. شتي السي مربوح تعطل. ها؟ لا لا، هو غادي يجي، راه صفت عليه دابا، صفت عليه، هو غادي يجي دابا، راه كره دابا كاع يوجد لك. انا كيما حن راسو وذبح شي حولي على قبلي. السلام عليكم. وعليكم عليكم السلام. السلام. ها سي الفتواكي اللي عزيزين عليه البيبان والشراجم المحلوله. ايوا سيدي، الحمد لله اللي جيتي برجليك بلا ما يجيبوك. ايوا ما تصورش السي مربوح، الامنية ديالي الوحيدة وهو نجاورك، وراني كنقلب على شي دار تكون حداك ان شاء الله. مرحبا مرحبا سيدي، دابا غادي تمشي تشرب معايا شي كاس ديال اتاي ومن بعد غادي نوريك الدار وتشوفها بعويناتك. ايوا سيدي مرحبا. يلا سيدي تفضل، مكي تبعنا، قر قبل ما يطلع لي السكر ونهرس ذاك المنخر، قر. ادوي يحسن لك، دوي قبل ما تخوى لي المعدة ونجبد لخويا الكبده. دوي دوي يا الصقع قبل ما يردك التقليه. الله يخليكم الا ما شرحوا لي بعد اش عملت، راه واخا نكون سارق بنكه ما ديرش ليا هاد الحاله. سرقت لي ال parabole. الا بعتيه راه بعدا فلوسه. شوفوا، عيطوا بعد على البوليس، هو اللي غادي يحقق معايا. تمشي باش تشرب العصير وتاكل يا البتيبانو. انا غادي ناخذ حقي بيدي، نتسنى البوليس انايا؟ شوف شكون.